الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. من غرفة المسيح عيسى بن مريم رسول الله، الجزء الثاني عشر من قصص الأنبياء مع شيخنا الفاضل المسكاوي. نسأل الله عز وجل أن يكتب عملك في ميزان حسناتك شيخنا الفاضل، وأن يوفقك فيما تقول، اللهم آمين. تفضل شيخنا، المايك مع حضرتك، وكلنا آذان صاغية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. احنا تحدثنا في آخر درس حول قضية الخطية الأصلية ونقضها من العهد القديم، وذلك طبعا تناولنا موضوع أيهم الذي أخطأ ولماذا حملوا المرأة مسؤولية الخطأ، علما الله عز وجل لم يحمل المرأة مسؤولية الخطأ. مشكلة ما جاء في الكتاب يعني مسائل تضحك الحزين، أن المرأة ستتعب من الحمل. هي أساسا خلقت المرأة لماذا؟ يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا من المرأة. فلا بد أن تتعب المرأة، يعني لا بد المرأة أن تحس ببعض العناء، يعني وليس عقاب. بالعكس، لو كان الحمل عقابا لكانت النساء توقفت عن الحمل. يعني ببساطة ما في أحد يحب أن يعاقب نفسه بنفسه، يعني المسألة سهلة. لكن العبثية جاءت في قضية أن المرأة دائما يجب أن تكون هي المذنبة، وتعليق المسائل والخلل في البيوت والمجتمعات على المرأة. لكن لاحظوا التربية الإسلامية، التربية القرآنية، كيف قلبت الموازين كلها. كل الموازين قلبت وجعلت من المرأة الأساس في الصلاح. ولذلك الله عز وجل لما ضرب مثلا للذين آمنوا لم يضربوا بالرجال، قال ضرب الله مثلا للذين آمنوا وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الكافرين. إذن المرأة هي أساس صلاح المجتمعات، هي المرأة. ولذلك أحسن الشاعر إذ قال وإن الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق، وفي روايتنا أعددت شعبا طيب الأخلاق. الآن وقلنا في محاضرتنا السابقة بأن المسيح نفسه يعلن بكل وضوح أن لا شيء اسمه الخطية الأصلية. المسيح نفسه، يعني إذا من أين جاءت الفكرة عند المسيحيين؟ المسيح نفسه يقول علنا أنا لم أعلم تعاليم بالسر. لما سأل رئيس الكهنة يسوع عن تلاميذه وعن تعليمه، قال يسوع ماذا قال يسوع؟ أنا كل العالم علانية، أنا علمت كل حين في المجمع وفي الهيكل حيث يجتمع اليهود دائما، وفي الخفاء لم أتكلم بشيء. طيب هل هناك مسيحي واحد يستطيع أن يأتينا بنص واحد على لسان يسوع يقول فيه يسوع أن هناك خطية أصلية؟ يسوع ما قال. يكمل يسوع في تحديه لرئيس الكهنة فيقول لماذا تسألني أنا؟ ليه تسألني؟ اسأل الذين سمعوا ماذا كلمت، هو ذا هؤلاء يعرفون ماذا قلت أنا كلامي واضح، لم أتكلم بشيء في الخفاء. طيب يا مسيحيين تعالوا تنشوف ماذا علم يسوع، ما الذي علمكم إياه يسوع في قضية آدم. لأنه إحنا عندنا علمنا كتابنا، الكتاب الذي أنزله الله على محمد صلى الله عليه وسلم، علمنا عن آدم وعن المسيح عليه السلام، أن المسيح ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. هذا الذي علمنا إياه القرآن، وعلمنا بأن المسيح هو رسول، علمنا بأن المسيح رسول خاص إلى فئة خاصة، إلى قوم خاصين ألا وهم بني إسرائيل، وأن رسالته ليست شاملة، ليس فيها الشمولية. وعلمنا
أنه مولود ولادة إعجازية. ودليل ذلك عند النصارى أنه هو أساسا لم يأتي ليخلص العالم. الكذبة الكبيرة هذه أنه جاء ليخلص العالم مش موجودة على لسان يسوع، ولا على لسان الروح القدس، ولا على لسان الآب عندهم أنا أتحدث عن عندهم وليس عن عندنا. قال: ولكن فيما هو متفكر في هذه الأمور إذا ملاك الرب قد ظهر له في حلم قائلا: يا يوسف ابن داود لا تخف أن تأخذ مريم امرأتك لأن الذي حبل فيها هو من الروح القدس، فستلد ابنا وتدعو اسمه يسوع لأنه يخلص شعبه من خطاياهم. إذن هو لم يأتي لأحد خاص. دليل آخر قال: وأنت يا بيت لحم أرض يهوذا لست الصغرى بين رؤساء يهوذا لأن منك يخرج مدبر يرعى شعبي إسرائيل. واضح، ما في أحد آخر. في متى ومرقس قال إثبات آخر من متى ومرقس، قال: ثم خرج يسوع من هناك وانصرف إلى نواحي صور وصيدا. أنا أكرر ما قلناه في المرة الماضية فقط مرور سريع على هذه النصوص. قال: ثم خرج يسوع من هناك وانصرف إلى نواحي صور وصيدا، وإذا امرأة كنعانية خارجة من تلك التخوم صرخت إليه: ارحمني يا سيدي يا ابن داود، ابنتي مجنونة جدا. فلم يجبها بكلمة، فتقدم تلاميذه وطلبوا إليه قائلين: اصفها لأنها تصيح وراءنا، فضحتنا المرأة، فضحتنا، اصفها عنا. فأجاب: لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. هو يحدد الآن المنهجية التي جاء بها، هو يحدد إلى من هو مرسل، ليس للعالم، وليس هو مخلص للعالم ككل. هو جاء إلى خراف بيت إسرائيل الضالة، فأتت وسجدت له قائلة: يا سيد أعني. فأجاب: ليس حسنا أن يؤخذ خبز البنين ويطرح للكلاب. طبعا نحن نقول حاشا المسيح عيسى ابن مريم عليه صلوات الله وسلامه أن يكون إنسان عنصري إلى هذه الدرجة القذرة التي يستهين بها بالناس، ويقول عن الناس أنهم دون مستوى بني إسرائيل، أنهم كلاب. لأنه هذا الكلام لا يصح عندنا إحنا المسلمين، حتى في حق البشر العادي مش الأنبياء. لا يجوز عندنا السبكي، الأب السبكي، في عندنا 2 سبكي و2 علماء، الأب عالم والابن عالم. خرج السبكي مع ولده إلى الصلاة، في الطريق نبحهما كلب. كان السبكي الابن كان صغيرا لسه بعده شباب صغير، فريخ كما يقولون، فرخ. فقال فنهر الكلب وقال: اسكت، ما أنت إلا كلب ابن كلب. يعني شوفوا لوين. قال: يا بني احفظ لسانك عن الإساءة. قال: يا أبتي والله ما أسأت، هو كلب ابن كلب، أليس هو كلب ابن كلب؟ قال: نعم هو كلب ابن كلب، لكنك عندما قلتها وأنت تستشعر النقيصة فيه، يعني أنت تريد أن تنتقصه، فقلت كلب ابن كلب. هذا للكلب عندنا في الإسلام، أن تقول للكلب كلب ابن كلب بهدف النقيصة لا يجوز، فما بالك أن يكون نبي. الله كرم الإنسان، قال: ولقد كرمنا بني آدم. ثم تقولون أن يسوع عليه السلام يخطئ مثل هذا الخطأ الفاحش ويتكلم بهذه العنصرية المقيتة البغيضة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على أعجمي، ولا لأحمر على أبيض، ولا لأبيض على أسود، إلا بالتقوى. هذا المعيار. أما أن يوصف الناس بأنهم أن يؤخذ خبز البنين ويطرح للكلاب، فهذا نعوذ بالله أن يكون المسيح عليه السلام قد قاله. أيضا المسيح عليه السلام يثبت بأن رسالته لن تتعدى مدن إسرائيل، فيقول للتلاميذ موصيا كما ورد، يقول: هؤلاء 12 أرسلهم يسوع وأوصاهم قائلا: إلى طريق لا تمضوا، وإلى مدينة للسامريين لا تدخلوا، بل اذهبوا بالحري إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. إذن هذه هي الرسالة التي جاء بها يسوع.
قال ومتى طردوكم في هذه المدينة فاهربوا إلى الأخرى فإني الحق أقول لكم لا تكملون مدن إسرائيل حتى يأتي ابن الإنسان. يعني أنا لا أريد أن أختم في هذا الباب بقول يسوع للتلاميذ لما سأله بطرس قال له نحن الذين تبعناك في التجديد ما لنا، يعني ماذا سيكون نصيب في المسألة كلها؟ قال لهم يسوع الحق أقول لكم إنكم أنتم الذين تبعتموني في التجديد متى جلس ابن الإنسان على كرسي مجده تجلسون أيضا أنتم أيضا على 12 كرسيا تدينون أسباط إسرائيل 12، ما في حدا غيرهم. خلصنا. إذن المسيحية خرجت عن تعاليم يسوع المسيح بأقوال بولس، وأصبح هذا الدين ليس هو دين المسيح الذي نعرفه وإنما هو دين بولس. وفي قضية التوبة قال فاذهبوا وتعلموا ما هو إني أريد رحمة لا ذبيحة لأني لم آت لأدعو أبرارا بل خطاة إلى التوبة. مش عشان أنا أموت عشانهم، لا، أنا جئت لا ذبيحة ولا غير ذبيحة، لم آتي لأدعو أبرارا بل خطاة إلى التوبة. فمعنى هذا أن هناك أبرار، هناك أناس يخطئون، وأن الذي يخطئ يجب أن يدعى ليتوب إلى الله عز وجل. هذا ملخص دعوة يسوع المسيح عليه السلام. وقال في نص آخر بنفس المعنى لا يحتاج الأصحاء إلى طبيب بل المرضى، لم آتي لأدعو أبرارا بل خطاة إلى التوبة. وقال أقول لكم أنه هكذا يكون فرح في السماء بخاطئ واحد يتوب أكثر من 99 بارا لا يحتاجون إلى توبة. كل هذه النصوص تدل على أن هناك ليس هناك خطية اسمها خطية أصلية، لكن الشيزوفرينيا كانت عند بولس. ومعنى الشيزوفرينيا التناقض والتضارب كما أخبر ربنا سبحانه وتعالى، قال ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. طبعا بولس بعد أن حرف وغير فأباح الخنزير وأوقف الختان وأبطل توراة موسى وابتدع الرهبانية وابتدع الخطيئة الأصلية وابتدع قضية الصلب، كل هذه المسائل المخترعة التي اخترعها سنأتي الآن لإثبات أنه كان عنده شيزوفرينيا. هو نفسه كان يعلم تعاليم ثم يعلم تعاليم أخرى تناقضها فيما يتعلق بقضية الخطية الأصلية، خطية آدم عليه السلام. طبعا عندنا العهد القديم يقول إذ الإيمان بالخبر والخبر بكلمة الله. إذا الحكم على الكلام هو كلمة الله سبحانه وتعالى. الآن تعالوا نشوف بولس لما قال لا تضلوا فإن المعاشرات الردية تفسد الأخلاق الجيدة. هذا الكلام، شوفوا هذا الكلام معناه أن بولس نفسه يقر بحقيقة، يقول تضلوا فإن المعاشرات الردية تفسد الأخلاق، يعني أن الأخلاق الجيدة موجودة، الذي يفسدها الفتوى والمذنبين وأصحاب الأخلاق السيئة. فمعنى هذا هو يقر إذا أن هناك أناس أخلاقهم جيدة وأن هناك ناس ليس لهم خطية. هذا إثبات من لسانه كما قالوا من لسانك أدينك أيها العبد الشرير. الآن أيضا مما قاله بولس قال وآدم لم يغوى لكن المرأة أغويت فحصلت في التعدي. إذن الأصل عند بولس ما هو؟ الإنسان ليس بخطية، وإنه آدم ما أخطأ. فكيف إذا تقول خطية أصلية عند آدم ما دام آدم لم يخطئ؟ لماذا إذا لبست الأمر لآدم وقلت أن الخطية الأصلية وتوارثها الناس عن آدم؟ شوفوا الملحد جاءكم يقول لكم هي الله. أيضا لاحظوا يعترف بولس بمسألة مهمة، يعني لم يستطع أن يخرج عن الإطار العام الذي كان فيه اليهود بتفضيل أنفسهم على الناس بأنهم شعب الله المختار. الله عز وجل وصف ذلك في القرآن، قالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. الآن ماذا قال بولس عن نفسه وعن غيره من الذين معه من التلاميذ؟
قال نحن بالطبيعة يهود ولسنا من الأمم خطاة. إذا عمليا بولس يعترف بأن اليهود ليس لهم خطية، اليهود ما عندهم خطية. طيب لماذا أليسوا هم من بني آدم؟ ما دام الخطية عند آدم وهؤلاء من بني آدم، إذا فكيف لكن مشكلته إنه صار مثل ذاك المجموعة. هذه نكتة معروفة في الأردن، مجموعة في الباص فوقفوا عند حاجز شرطة، فصعد شرطي إلى الباص وقال يلا انزلوا، كل الركاب ينزلوا. هذا ما كان منتبه، هذا الرجل رجل أمي غشيم ما يفهم شيء في أي شيء. فالمهم كل الركاب نزلوا إلا هذا الراكب، فقال فناداه الشرطي يا بني آدم، أنت يا بني آدم. قال فبتطلع هو ينظر خلفه وشماله ويمينه، ما شايف حدا بالباص غيره حاله. لو بقول له تقصدني أنا؟ قال له نعم أنت، انزل. قالوا أنا مش من بني آدم، أنا من بني حسن. أنا مش من بني آدم، أنا من بني حسن. وكذلك اليهود، يعني نحن بالطبيعة يهود ولسنا من الأمم خطاء، احنا مش من بني آدم. يعني كأنهم يقولون للناس، كأن بولس يريد أن يقول للناس احنا مش من بني آدم، نحن لم نتوارث الخطية، الذين توارثوا الخطية هم ولد آدم، لأنه آدم عنده صاحب خطية. فهذه كلها أدلة على بطلان قضية الخطية الأصلية. طيب لماذا وقع آدم في الخطية؟ يعني احنا لو جئنا نسأل لماذا أخطأ آدم؟ لماذا أذنب آدم؟ لماذا عصى آدم؟ الله عز وجل يخبرنا عن أسباب التي أوقعت آدم عليه السلام في المعصية. قال أول مسألة أن الشيطان وسوسة الشيطان لآدم منفردا، يعني جاءه لوحده إلى آدم في الأساس. قال الله عز وجل فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. الوسوسة الأولى هل نجحت؟ الجواب لم تنجح، أولها لم تنجح. ثم فوسوس لآدم وحواء معا، بدأت الوسوسة لوين؟ لطرفين مع بعض حتى يستعين بأحدهما على الآخر. قال الله عز وجل فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن تلكما الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. الشيخ الشنقيطي رحمه الله تعالى، الشيخ الشنقيطي محمد الشنقيطي رجع في هذه المسألة، من قرأ كتابه أضواء البيان رجع إلى أقوال أهل اللغة في الجمع بين استخدام اللفظين فوسوس إليه الشيطان ووسوس لهما الشيطان في قضية إليه ولهما. فجمع الشيخ الشنقيطي رحمه الله بين كلمة إليه ولهما، فوسوس إليه الشيطان ووسوس لهما الشيطان، ومال إلى ما قاله الجوهري وابن منظور في الخلاف المشهور بين البصريين والكوفيين في تعاقب حروف الجر وإتيان بعضها مكان بعض، هل هو بالنظر إلى التضمين أي تضمين المعنى، لأن الحروف يأتي بعضها بمعنى بعض. لكن الطاهر بن عاشور في تفسيره التحرير والتنوير دار حول هذه الفائدة التي تحدث فيها، ولم يعني ما دخل يسبر أعماق المسألة بالتفصيل، لكن اقترب كثير الطاهر بن عاشور. من أراد أن يرجع إلى هذه الآيات في تفسير الطاهر بن عاشور التحرير والتنوير، وذلك في أضواء البيان سيخرج بفوائد. الآن لا شك أن حواء عليه السلام كانت عامل مساعد، ليس هي الأصل في ذنب آدم، ولكنها كانت عاملا مساعدا على ارتكاب هذه المعصية. يعني لا نبرئ الرجل ولا نبرئ المرأة، نحن نقول أن كلاهما أخطأ في المسألة فأكلا منها، وما دام اثنين أكلا فقد ارتكب نفس الإثم كلاهما. لكن الله سبحانه وتعالى كما قلنا وأسلفنا في درس سابق أن الله سبحانه وتعالى حمل الذنب لآدم عليه السلام، إلا أن الله عز وجل لما نسبها مرة إلى آدم وحده ومرة إلى آدم وحواء، قال فأكلا منها. فعندنا ذنب آدم في الحالتين سواء كان لوحده أو كان مع حواء، فهو في الحالتين مذنب. أما هي فكانت مذنبة في حالة واحدة، وذلك
لأن الله عز وجل أراد من البشر أن يفهموا أن منهج القوامة يعني هذه واحد متزوج عليه أن يدركها ويفهمها، أن منهج القوامة التي يقوم عليها البيت المسلم يقوم على أن أي خلل، يعني الرجل يشاور المرأة شريكة في القرار، المرأة شريكة في الحوار، المرأة شريكة في إدارة البيت، وهذا ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم مع أزواجه كلهن. لكن الله سبحانه وتعالى هنا أراد أن يفهم البشر أن مسألة الحسم يجب أن تأتي من الرجل، وأنه إذا كان حسم الرجل خاطئا فهو الذي يتحمل التبعات حتى وإن كان حسمه بناء على قول غيره، لأنه هو الذي حسم الأمر، ولو لم يحسم فهو قد تخلى عن دوره، وهذا لا يصح في حق الرجل في الإسلام. ليس من مروءة الرجل أن يدعي السؤدد بما وافق الصواب من قرارات تشاركه فيها المرأة، ولكن لما يصير هناك خطأ يتنصل من الخطأ وينسب الخطأ إلى غيره أو ينسب الخطأ إلى المرأة فيما قرر أنا والله يا شيخ هي التي أرادت كذا. هذا الكلام ليس من المروءة في شيء. والله عز وجل أراد أيضا أن يكون الرجل صمام الأمان، لأنه المرأة تنازعها أهواء، المرأة تحب أن ترى نفسها أنثى، ولذلك هذه المسألة الآن الرجل قلنا أن الله أراد للرجل أن يكون صمام الأمان، ولذلك لما أراد أن أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أو أمر النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، لأن طبيعة المرأة أنها تحب الزين، طبيعة المرأة الله عز وجل فطر المرأة أنها أنثى وتحب أن ترى أنوثتها في كل شيء، فما أحد يلوم المرأة، لكن الرجل بإمكانه أن يضبط المسألة، لأنه قضية الأنوثة ما يجب أن تظهر في كل وقت، تظهر في الوقت المناسب. فالمرأة شقيقة الرجال، النساء شقائق الرجال، هن كالرجال، نعم قوتها في أنوثتها، وأنوثتها ليست في كل موضع، قال فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. ولذلك الرجل إذا حدث الخلل في صمام الأمان كان هو المسؤول أمام الله عز وجل. البخاري ومسلم أخذ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال كلكم راع كلكم راع فمسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عنهم، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وفي حديث الحسن البصري رحمه الله تعالى ورضي الله عنه قال عاد عبيد الله بن زياد عاد معقل بن يسار المزني في مرض الذي مات فيه، فقال معقل إني محدثك حديثا سمعته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو علمت أن لي حياة ما حدثتك، يعني أنا عندي حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم لم أحدث به أحدا، الآن سأحدثك بهذا الحديث، وأنا لو كنت أعلم أنني سأعيش بعد هذا المرض، يعني الآن هو يشعر بنفسه بدنو الأجل، قال لو كنت أعلم من نفسي أنني سأعيش ما كنت حدثتك هذا الحديث. ماذا يقول الحديث؟ قال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد، وهذا خطير من أخطر الأحاديث يا أمة لا إله إلا الله، يعني الرجال والنساء، أقول للجميع ما فاته والصغير حتى يبقى هذا الحديث في عنقه أمانة لا تغادر عقله وقلبه وعينيه. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت وهو غاش لرعيته إلا حمى الله عليه الجنة. أي إنسان، الغش هنا ليس معنى الغش أنه يكذب عليهم لا، الغش هو أن يعلم أن هناك مسألة تستوجب عقاب الله عز وجل فيسكت عنها سواء كان رجلا أو امرأة. هذه مصيبة
مصيبة المصائب في البيوت، في الولاة، في الموظفين، في الدواء، في كل مكان. إنسان كلفه الله عز وجل جعله مؤتمن على شيء يكلف به من أجل خدمة الناس، ثم هو بعد ذلك يغش الناس فيتغاضى عن أخطائهم ولا يصوب لهم ويسكت عما يراه من الباطل عندهم. فهذا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إلا حرم الله عليه الجنة. اللهم لا تجعلنا من هؤلاء، اللهم لا تجعلنا من هؤلاء. كذلك من المسائل التي تستفاد في موضوع وقوع آدم في المعصية ورود كلمة الوسوسة. ذكرت فوسوس إليه الشيطان، فوسوس لهما الشيطان في أكثر من موضع في القرآن الكريم. هذه الوسوسة ليست مسألة بعيدة عن أي واحد فينا. النبي صلى الله عليه وسلم فرق بين ما يلقيه الشيطان وما تلقيه الملائكة. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال في الحديث الذي رواه ابن مسعود رضي الله عنه، قال: إن للشيطان لمة بابن آدم وللملك لمة، فأما لمة الشيطان فإيعاد بالشر وتكذيب بالحق، وأما لمة الملك فإيعاد بالخير وتصديق بالحق. فمن وجد ذلك فليعلم أنه من الله فليحمد الله، ومن وجد الأخرى فليتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم قرأ: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. الآن لاحظوا لما أراد استخدام المسألة وفيها الملائكة ذكر كلمة لمة ولم يذكر وسوسة، وهي تأتي بمعنى الوسوسة. لما تأتي بمعنى الوسوسة، لكنه لما كان الكلام عن دخول الملائكة وأنهم أيضا بنفس الطريقة، كل إنسان الذي يقول أنا والله الشيطان غالبني، طيب لا يا حبيبي، أنت مش الشيطان غالبك، أنت أساسا المسألة عندك أنت. الشيطان يوسوس والملك هناك لما أيضا الملك عماله بيحاورك براجع فيك. فأنت الآن ما الذي ستفعله؟ إما أن تنصر هذا على هذا أو هذا على هذا. أهل المعاصي ينصرون الشيطان ووساوس الشيطان على لمة الملك، فيقعون في الضلال والعياذ بالله. الآن ما هو الفرق بين استخدام اللفظتين؟ الوسوسة معناها حديث النفس. لما تسأل عن الوسوسة ما هو معنى الوسوسة؟ قال: الوسوسة حديث النفس. طيب لمة الملك لا، ليست حديث نفس. طيب لماذا ليست حديث نفس؟ لسبب واحد. السبب أن الإنسان إذا كان الذي في باطنه، يعني الوسوسة هذه الذي يأتيه، لا، الأحلام ليست حديث نفس. وإحنا سنأتي بالتفصيل إن شاء الله فيما بعد على هذه القضايا، قضية الوسواس وقضية الهاجس، كل هذه إن شاء الله نأتي إليها فيما بعد. الآن حديث النفس، لماذا يسمى حديث النفس؟ حديث النفس يا إخوة هو حديث لا يحب الإنسان أن يطلع غيره عليه، لأنه قد يعتبره شيئا فيه يشعر بأنه حرام أو عيب، يعني شيء فيه نقيصة لك إذا خرج للناس، فيه نقيصة لك أو فيه خطأ، أنت تشعر أن فيه خطأ فلا يليق أن تخرجه من بينك وبين نفسك، فهذا يسمى حديث النفس وهو الوساوس. أما الخير فهذا الناس يحبون أن يطلع الناس أنه على كل خير. أما كان الشيطان قصده أن لا ينتبه أحد للشر الذي وسوس به، خشية أن يرد شره إلى خير، يعني لأنه يخاف الشيطان إذا لم يوسوس وسوسة وجاء بكلام علني مثلا واضح، إنه هذا الإنسان إذا عرف المسألة التي تدور في ذهنه في العلن سيجد هناك من يأمره بمعروف وينهاه عن منكر فيعود من الشر إلى الخير، وفي هذا يغلب الشيطان. يقول النواس بن سمعان رضي الله عنه: قلت سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، وحسن الخلق دائما يكون ظاهرا، والإثم ما حاك في صدرك وخشيت أن يقع عليه الناس. أما اللمة فيجوز استخدامها في السر والعلن، في الخير والشر،
الآن لاحظوا حتى أن أهل اللغة تناولوا كلمة اللمة من ناحية اللفظ، فقالوا اللام والميم يدل على اجتماع ومقاربة ومضامة. لممت شعثه إذا ضممت ما كان من حاله متشعثا منتشرا. الممت بالرجل إلماما إذا نزلت به وضاممته. فأما اللمم فهو مقارفة أو ليس مواقعة الذنب اللمم، وإنما هو مقاربته ثم ينحجز عنه. لاحظوا هذه المسألة وفهموها جيدا أيها الإخوة، لأن بعض الناس يبيح للناس، قال الذين يجبون كبائر الإثم إلا اللمم. نزل الآية أخي الله يكرمك أخي إسلام، الذين يجتنبون كبائر الإثم إلا والفواحش إلا اللمم. الآن فبعض الناس ماذا قال إن هم ما بيقتربوا من الكبائر، ما يفعلوا الكبائر ولكنهم يفعلون الصغائر. ليس هذا معناها في لغة العرب. قال الذي قال هذا الكلام يا إخوة ليس أنا، هذا قاله ابن فارس الرازي في كتابه مقاييس اللغة. قال اللمم ليس معناها مواقعة الذنب، ليس معنى اللمم هنا المستثنى هنا في اللمم ليس معناها الذنوب الصغيرة، ولكن معنى اللمم هنا مقاربة الذنب الصغير. مقاربة الذنب الصغير يعني يكاد يهم بالمسألة، يكاد يفعلها فيتجنب فعلها، فيتجنب الاقتراب من المعصية. يعني واحد عارف إنه الشواطئ مثلا تكون في الصيف نساء كاسيات عاريات، الآن يذهب هناك ولا ما يذهب؟ إذا ذهب إلى هناك فقد تعدى. الآن عدم ذهابه أي عدم اقترابه من المنطقة، وهذا هو المقصود باللمم. من الدروس أيضا في ذلك أن الشيطان يا أيها الناس الشيطان لا يكل ولا يمل ولا يتعب ولا يفتر أبدا. في هذه حرب الإنسان الذي دخل إلى العسكرية يفهم هذه المسألة، أن الجندي في معسكره هو ما في حرب الآن، في أمن وسلام، لكن هذا الجندي يهيأ نفسيا على أنه أنت الآن ستكون عندك نوبة حراسة. طيب حراسة من ماذا؟ لأن هناك عدو يتربص دائما، فالجندي دائما على أهبة الاستعداد، لأن العدو أيضا العدو دائما يخطط لك دائما هو على أهبة الاستعداد. هذا العدو الذي أنت تعاديه والذي أشار لك الله عز وجل بعداوته إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، قال لك هذا العدو لن يفتر، قال فوعزتك لأغوينهم أجمعين. قال فبما بعزته لأغوينهم أجمعين. في سورة الأنعام قال الله سبحانه وتعالى قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. اللمم كما قال ابن فارس في مقاييس اللغة، قال ليس هي مقارفة الذنب، وإنما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة قال لولا بنو إسرائيل لم يختر اللحم، ولولا حواء لم تخن أنثى زوجها الدهر. لولا بني إسرائيل لم يختر اللحم، ولولا حواء لم أنثى زوجها الدهر. والخيانة هنا ليس معناها الطعن في الأنساب حتى يفهم الناس الحديث صحيحا، وإنما القصد أن المرأة أكثر عرضة للعاطفة التي عندها، ولتغليب العاطفة على العقل في كثير من المسائل. قد يؤدي ذلك إلى عصيان المرأة لأمر الله عز وجل. الآن فهي الإشكالية عند حواء. لماذا قلنا أو قال النبي صلى الله عليه وسلم ولولا حواء لم تكن أنثى زوجها؟ حواء قلنا أنها المرأة في العادة تتعامل بعاطفتها، ويمكن أن تصدق كل معسول كلام. يعني وهذا من الفن يا إخوة، أو من فقه الدين في التعامل مع المرأة. يعني المرأة أحسن إلى المرأة
تأخذ، يعني الذي يتزوج ويرى أن زوجته مثلا ولا يستطيع السيطرة، أو يقول أنا أبدا يعني أنا متزوج من شيطانة من عفريتة، نقول لا، العفريتة عندك أنت، العفريتة أنه أنت المرأة دائما بالكلمة الحلوة تستطيع أن تقودها. صحيح المرأة كما قلنا في الماضي قبل يومين، امبارح أو أول امبارح، قلنا أن المرأة قد تكون فعلا تغلب إبليس، لكن الرجل الكيس يستطيع أن يغلب المرأة بلطفه وبحبه، بشوية رومانسية زيادة يعني مع المرأة، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل مع أزواجه. كان تعمد النبي عليه الصلاة والسلام أنه إذا شربت زوجته من مكان في الكوب يريها، حتى يريها أنه يشرب من مكان ما وضعت شفتيها عليه على الكوب، حتى يعني النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيفية الرومانسية في البيوت، أنه كيف أنت بأقل المسائل، والله زوجتي شربت من كوب فأنا أشرب من موضع شربها، واجعلها ترى أنني أتعمد أنني أشرب من مكان شربها حتى ترى مقدار ما أكنه في قلبي من حب لها. هذا الذي أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمنا إياه. لكن في نفس الوقت النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الحديث يحذرنا من الانسياق وراء شهوات النساء، لأن النساء دائما تغلب العاطفة والشهوة التفكير العقلاني التام. ولذلك لما إبليس قال هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى، شيء طبيعي، المرأة مين ما بيحب الخلود؟ الرجل والمرأة، لكن هنا المرأة كانت أكثر قبولا للفكرة من آدم، لأنه آدم رفضها في البداية، فهي بدأت أيضا تزين المسألة لآدم، وعليه وقع آدم في المسألة، وهو يتحمل مسؤولية وقوعه، لأنه الأصل فيه أنه هو الذي بيده القرار. السبب الرابع الطمع والحرص، وهما فطرة فطر الإنسان عليها. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يهرم ابن آدم وتشب معه اثنتان، الحرص على المال والحرص على العمر. مسألتين من أهم المسائل في حياة الناس، نسأل الله عز وجل أن يجنبنا الفتن فيهما ما ظهر منها وما بطن. ولاحظوا يا إخوة أنه آدم يعيش في الجنة، يعني كمال النعمة وتمام النعمة وعظيم النعمة هو موجود فيه، إلا أنه رغم أن الله عز وجل أخبره وحذره وقال له فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى، إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا. ومع هذا كله انساق آدم وراء أو عود كاذبة للشيطان، لأنه لامس فيها شيئا في قلب الإنسان، ألا وهو شهوة الحرص وطول العمر، فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك عن معصية؟ هو ضعف البشر، الضعف البشري. ولذلك الله عز وجل أخبرنا بأنه بأحكامه وتشريعاته إنما جاء بالتخفيف عن الناس، فقال الله عز وجل يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وقال الله سبحانه ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. المسألة السادسة من أسباب وقوع آدم في المعصية تزيين الباطل فيما ظاهره الحق. دائما عندما يأتيك شيء تنظر إلى الظاهر الخارجي قد يكون معناه أو مقصده حق، لكن باطنه غير ذلك. وهذا تجدونه في كلام أهل البدع، حيث يأتيك بمعسول الكلام وأدلة وكتاب، وفي النهاية تجد أنه يريد أن يوصلك إلى معصية الله عز وجل أو إلى الإيمان بشيء بخلاف ما آمن به سلف الأمة من الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان. قال الله عز وجل في ذلك فدلاهما بغرور، رهما يعني زين لهما المسألة، ظاهر المسألة زينه، فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوءاتهما، بعد ما وقعوا في الخطأ بدت لهما سوءاتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. الآن هذا التزيين قد يصل بالبعض إلى درجة أن يقسم الناس على الباطل، وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور. فالآن دلاهما بغرور، دلاهما
أي زين لهما، دلس عليهما يعني، وقاسمهني لكما للنص. نعم. فدلاهما بغرور أي زين لهما دلال. نعم. أما دلهما أي بين لهما، بين لهم بوضوح. الدليل يبين الطريق بوضوح أو يبين المسألة بوضوح. أما الدلال دل فتدل على التزيين لا على الدلالة بحد ذاتها، دلالة التزيين هنا. هذا المعنى. أنا يعني أرى أنه بقي 7 دقائق، فإما أن يعني ما أدري، ما أعتقد أننا ننهي قضية استغفار آدم لأنها قضية طويلة. نكون إن شاء الله في الدرس القادم بإذن الله عز وجل عند استغفار آدم وتوبته في حلقتنا القادمة بإذن الله عز وجل. لكن ما أدري إذا الإخوة الآن نجيب السؤال الأول أم نفتح باب الأسئلة. وطبعا أول سؤال أخونا المدير، يختر اللحم أي يختر بمعنى ينتن، هذا المعنى الكلمة. طيب لماذا اللحم؟ قال لولا بنو إسرائيل لم يختر اللحم. القصد أخي كما ورد أن بني إسرائيل لما نهاهم الله عز وجل عن ادخار اللحم. الله عز وجل من تشريعاته لهم أنه كما نهاهم عن الصيد يوم السبت نهاهم عن تخزين اللحم. لا هو كما كان من قصة ماء زمزم صلى الله عليه وسلم أيضا في ماء زمزم في قضية حفص هاجر عليه السلام. هذا الكلام أدى إلى أن ماء زمزم أصبح له طعم مميز، طعم خاص، وإلا لكان عذبا فراتا. فكان مخالفة بني إسرائيل، سبحان الله، قدر الله عز وجل بأن بني إسرائيل قبلهم لم يكن اللحم يختر، يعني لم يكن اللحم قبل ذلك ينتن. فلما أمرهم الله عز وجل، فالله عز وجل أنزل عليهم المن والسلوى باستمرار على أساس أن يأكلوا، فصاروا طمعوا في المسألة فجمعوا أكثر من الحاجة فأنتن. فقال وهذا دلالة على سرعة نتن اللحم، وإلا فإن اللحم لا ينتن بسرعة. وهناك وسائل الله عز وجل أساسا قبل صناعة الثلاجات والبرادات هذه، الله عز وجل علم الناس ما لم يعلموا في قضية كيفية تخزين اللحم بدون أن ينتن. ولكن الله عز وجل كان له حكمة في أن مخالفة أمر الله عز وجل لا تجر على الناس إلا المصائب والعياذ بالله عز وجل. ومن ذلك قوله لولا بنو إسرائيل لم يختر اللحم أي لم ينتن اللحم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. أنا أقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ونستمع إلى الأسئلة إذا كان هناك أسئلة فيما تبقى من الوقت إن شاء الله. بارك الله فيك شيخنا الغالي، أسأل الله عز وجل أن يكتبه في ميزان حسناتك يوم القيامة. اللهم أسأله بأسمائه العظمى أن يسعدك في الدارين، اللهم آمين. بارك الله فيكم شيخنا. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.